يا سلام يامه على الفستان اللي هنفصله لك على ايدي دي، هيخليكي احلى عروسه في الدنيا كلها. تسلم ايديكي. يلا يامه انا خلصت الفستان اهو، قومي جسيه عشان لو كان واسع شويه نظبطهولك بقى، نخليه جميل عليك كده. خد اهو يلا. ماشي يا بنتي هتنجيسه، ده هيبقى جميل عليا. ايه رايك يا بنت؟ حلو. جميل يامه عليكي والله جميل، بس عايز اتحبك شويه من هنا وشويه من هنا، ده يجهولي حبه من هنا وحبه من هنا. طيب ماشي ماشي، ده ياكلك شويه عادي. بتعملي ايه يا بنت؟ خد نقول ستك تقدم لها عريس، تعطب بليلها شويه وهيصلها. يلا والله يما ستك تقدم لها عريس. يلا بركه خلينا نتفكوا منه. ماشي يما يلا. خبرها يا بنت طين على ابو امك، صوتكم جايب لاخر الشارع يا غجر. فرح ست يابا هي امي ما قالتلكش. يا بنت قومي بلا فرح ستك بلا خرب. في ايه يا اللي ينقطم رقبتك بتزعل ليه؟ قومي لعلي في الشارع يا بنت مع عيال عمك. قومي. ماشي يابا هنروح نلعب مع عيال عمي. الحاج جوافيه تقدم لامي وعايز يتجوزها. الله، جوافي تاه اللي هيتقدم لامك الوليه الكبيره ام لحم زفر دي. منك لله، هو انت مش عايزنا نفرح ولا ايه؟ دي لحمها مسمى قال جوافي. يا اه يا راجل يا ناقص يا غيار يا حقودي يا حقودي. طب والله العظيم امي لازم تتجوز عندي في الدار هنا. تتجوز ولا تنحرج؟ انا مالي، ما تتجوزش في بيتي يا ست، تروح تتجوز في بيتها اي. حسبي الله ونعم الوكيل فيه. روح اتجوزي في بيتي. الله يخرب بيوتكم. حسب الله ونعم الوكيل. قوم يا مورا. وريني بقى كلامك انت اللي هيمشي ولا كلامي انا اللي هيمشي؟ طب بيوريني يا اختي كلمه مين اللي هتمشي؟ وريني. الحق يابا، في ناس في الشارع بيقولوا الحاج جوافي مات. الحق يما الحاج جوافي مات يما. يا سنه سودا يا ولاد، الحاج جوافي مات. يا نهار اسود، الحاج جوافي مات. الدنيا مقلوبة بره. جوافي مات يعني الفرح باظ. يا اخي منك لله يا شيخة، قصفت عمر الراجل. خلاص ياما ما تزعليش نفسك، العريس مات، ما ماتش هنحتفل بالفرح برضه وهنفرحه. على رأيك يا بنتي تروح جوافي وتيجي مانجي، يا تضاهي يا تاخده. لازم يسيبني كده وانا عروسة في عز شبابي. طب قوموا قوموا في داهية تاخدكم من هنا. قوموا قوموا. حياة أبوك لازم نتجوز في قلب الدار هيني غصب عنك وعن اللي جايبينك. قومي يا مرا يا عجوزة يا جليلة الأدب. قومي يا قلبي يا جليلة الأدب. قومي يا قيدي. قومي اتجوزي في داهية بعيد عني. قومي قومي. اوعى من قول لك. يا ابن الكلب بتمد إيدك على أمي والله ما أنا سايباك. الله قلة أدب ووساخة. أوه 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 اوه اوه دماغي. خلاص خلاص. اه يا نفوخي يعني يما. يا نفوخي. منقول لك ايه، انا مش طايقه نفسي. طلعي الكلب ده بره الدار، انا منقول لك اهو. يا دماغي. يعني يما خلاص خلاص حرمت. كفايه كده، ما تطلعينيش بره وتفضحيني، حرام عليكي. هنطبل ونعمل اللي انت عايزاه.